كلكم حياكم الله. أما الآن مع قصيدة وطنية، وهي قبل عامين بمناسبة شفاء خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز حفظه الله، قصيدة للشاعر نايف ابن معيض آل جميح الحبابي، فليتفضل مشكورا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، أبيات وتعبر عن نفسها، والقصيدة كانت في موقف حرج وراكم هنا يبعد كم كيلو، خيط في السجن السياسي 3 سنوات، وللحين لي سنتين من يوم طلعت ما سلمت من أذاها، وأنا توحيدي وسمعي وطاعتي لأبو متعب لا خوف ولا رجاء إلا من الله سبحانه وتعالى، وما جدنا عليه إحنا عليه لأن قال الله. أقول عمر السبعين الطول لعاد علم سمعته هيض أحزاني، قرأ المذيع البيان وصابني صايب. قال أبو الشعب السعودي أصبح يعاني يعيد يعيد الضحية، شوفته طايب وعداب يرد أسبوع الهم عناني، وغديت بين الضيقة وجحد النحايب، في عالم من الولالك سر مبكاني يا حق يا معلوم، في عالم من الولالك سر مبكاني يا حق، في عالم من الولالك سر مبكاني يا موحي ابتهالاتي والطلايب، يا حق يا معبود يا عالي شاني تشفي ملكنا يا رب نورنا غايب، في ذمتي ذمه انه نور الاوطاني، ابونا ذرانا بعد الله في النوايب، جمع جزل المدايح خلق رباني، وزعيم من هيبته كل لنا هايب، جمع جزل المدايح خلق رباني، وزعيم من هيبته كل لنا هاي بستين ليلة نحسبها بالثواني، لين زالت بإذن الله هم المصايب، والشعب صابه طنخة سطر وطرباني، لمعافى مليكهم عطيب الضرائب، مبروك يا سلمان مبروك يا سلطان ويا نايف وسلماني، حكامنا روسنا في سلم وحرايب، مبروك يا سلطان ونايف وسلماني، حكامنا روسنا في سلم وحرايب، ومبروك للعوجة عودة كحيلاني، مبروك للعودة عودة كحيلاني، مقبول مقبول، مبروك للعودة عودة كحيلاني، ومبروك للسعودي سقت السحايب، باسم جنودك مال جميح قحطاني، ثامن جدود إذا عد معلكم زو، ثامن جدود إذا عد قطايب، وخامس عشر جد الحباب بن سنحاني، سعوديين أصل ومنشا في اللازم صلايب، البيرقم في الريث شام دخاني، عنده كنز مترك تحت بيض النصايب، وفي مهبط المحي ما قفن للاخوان، الى الربحه اسمعه والرباع الشايب، جدان احنا جدتنا ما هي بزينه ويسمونها ربحه، ونقول يسمونها الربحه، وفي مهبط الوحي ما قفن للاخوان، اسمعه والرباع الشايب، في سبيل الله لقوا والموت الترايب، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، باسم جنودك مال جميح قحطاني، ثامن جدود اذا عدن قطايب، وخامس عشر جد الحباب بن سنحاني، سعوديين اصل ومنشا في اللازب صلايب، هالبيرقم في الريت شام دخاني، عنده كنز مترك تحت بيض النصايب، وفي مهبط المحل ما قفل للاخوان، الى الربح تصمعه والرباع الشايب، دارت سنتهم لين استتب الحج اماني، في سبيل الله لقوا الموت الترايب، ولليوم ولانا للمليك الانساني، والله انها اغلى ثالث الحبايب، وفي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، في سبيل الله لقوا الموت الترايب، ولليوم ولنا الملك الانساني، والله اعلم انه ثالث اغلى الحبايب، ثالث والديني شوفته تزهاني، بعد 93 ليلا صعايب، في الله تحفظ شبيه الغيث وداني، ابونا ذرانا بعد الله في النوايب، وصلاه ربي عدد همان الامزاني، على شفيع الامه يوم الحسايب. صاحب دين كثانة اللي تقباها شيلة للشاعر الشهيلي، أحبه في الله وأدين الله بحبه هو شرواه، يقول الظروف تحد بعض الناس للي يكره، بس والله ما تحد إلا ردي الهمة، تقرعه نفسه بشيء ما يطاوع فكره، ويتصف تقرع نفسه بشيء ما يطاع فكره، عز نفسك كي تجدها والظروف العاكره، ما ثنت عزمه لمطنخ دون راس القمه،
وانت نكر لك زمانك لا تجيك النكرة، عز راسك عز نفسك تجدها والظروف العاكرة. بيتين ثاني وعذر منها لكن اخرها يقول لا، والهبايب كل ما هبت قفتها سكرة، وان صفاتك لا يرد تكون صافي الجمة. اللي بعدها يطول العمر انا جالي هذا الموقف، ولقيت الرجال ما عنده شيء يستحي منه، ما حد يشوفه لا قاصي ولا داني، فلا عليه الا منظرة، لسانه طويل ووقفته ذراع. انا حصل لي موقف ومثل ما قلت لكم، ولولا ان الليله يوم شفتهم ولا هي توافق جيته، عسى الله يطول عمره ويجمعنا في دار كرامه، هو وشيبانه اللي نحبهم في الله، ولا انا لله الكيان عمره 300 سنه أعز الله به التوحيد وأمن به الخايف وحج الحاج وتحابوا الأضداد عدوان أمس أخوان اليوم بفضل الله سبحانه وتعالى فضلهم. اليوم يطول العمر أنا 3 سنين وأنا في شيء ما يعلمه إلا الله، من حفين، الأول من يدعي الأخوة وهو يقتلها، يدعي الجهاد وهو يذبحه، وهو يذبحه جواسيس كلهم على بعض، والحف الثاني من يدعي السمع والطاعة لدنيا، عبيد دنيا، عبيد دنيا. أنا على ما عليه صبيان التوحيد الأولين عبد العزيز وبن قرم على تليهن إياه وجداني اللي ذكرت لكم، والله ما أثني أصبع إلا إن كان لبو متعب نفسه، ولا الاثنين ما لهم ثالث لو أكل من عروضي. فالأول ولد ابن غريب، والله لولا جدك إني ما انخاك، والله لولا جدك ويوم انت احتميت ما قفت إني ما انخاك. والثاني تبن شفلوت، تكفى ابن غريب، هو وين هو ابن غريب؟ ابن غريب وين هو؟ طلال يا زهمة المضيعو، طلال يا زهمة المضيعو، ابن شفلوت يا سنايدي، والله يا غيركم إني ما انخاه ولا كلمة، أنا عينتوني مذنب، ودوني للملك، ودوني للملك، فإن كاني مذنب فقص راسي ودمي ما هو بحرق الأرض. وان كاني مظلوم وصلوني له، ان كاني مذنب في قص راسي، وان كاني مظلوم فصلوني للي احتمى الله سبحانه احتمى المنامه وقفت في راس الفرس. اما اللي تكلم عنهم الدكتور قبل شوي، ما علينا منهم، ندري مبركهم على صفا، التاريخ يعيد نفسه. هذا اللي عندي، وصلى الله وسلم، قولوا يا الله يا المسلمين، ثم قولوا يا الله، ثم اسدوها يا الله، ان يعني كان سمعي وطاعتي لله لا خوف ولا رجل منه. وانا تدخلت في الموقف هذا بسبب المناسبه هذه، جات فاحت ان الله ينصرني على من عاداني، وان الله يحفظ بلدنا هذا. صلى الله وسلم على رسول مساك الله بالخير يا القحطاني اللي نخيت وصحت بالصوت، ابشر والله نوصلك للمكان اللي تبى، وان كان عليك مال قضيناه، وان كان عليك دم حليناه، وان كان تبغى الملك وصلناك، ابشر. هذا وجه انت ولا ابن شفلوت؟ نسك والله بغيركم، والله لو اكل من يمين انا 5 سنين ذبحوني المباحث صلوا بي لغير القبله، كان لي مذنب. رؤوفه رحيمه ان وصلهم الخبر، خبرك والله غير يحلونه، وابشر باللي يوصلك.